السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخرجوا على موضوع البلاكيور. غادي نوريكم الجديد لي زطاج تيتين في المحل ديالنا. لي زطاج تيتين يلاه وجدناهم بالنسبه للبنات وبالنسبه للدراري. نعرف بعدا لاطاج تيتين هي العلاقه ديال الهايه، كتكون بالنسبه للبيبي كنوضعوها للبيبي، كنعلقوا الهايه ديالو هنا، وهذه كنكروازيوها في الحوايج ديالو باش الهايه كتبقى لاصقه عنده بوغ توجور النهار كامل، ما كطيحش يعني ما كتلقطناش الاوساخ، واخا كيرخيها من الفم ديالو كتبقى معلقه. الوغ غادي نوريكم لي موديل اللي يلاه وجدنا ديرنييرمون، ونوريكم الموديل الجديد اللي يلاه دخل اللي هو حصري فقط في لابوتيك ديالنا، مازال ما بانش في المغرب. هاد لاطاج تيتين بالنسبه لأون في فهي كتكون بيرسوناليزي، كنوضعوا فيها السميه ديال البنيه. بحال دابا هادي حامله لو نون ديال لوجين، اختارينا لها لي كولور ديال الابيض مع الغوز باي مع الغوز مغلوق، واختارينا لها هاد لي موتيف ديال فراشه نجيمه وهاد نونوس في الغوز بيبي. هاد لي تيتين هاد لي زاتاج بلوتو الثمن ديالهم هو 120 درهم. فكنذكر حنا كنتواجدوا بمدينه مكناس، المدن الاخرى كنرسل لهم عبر الامانه، كيخلصوا 38 درهم ديال ترونسبور، يعني كطيح لهم في التوتال ب 158 درهم. نوريكم موديل اخر. هذا الموديل هذا ميكست ما بين الدراري والبنات، لانه فيه لي كولور الصفر ولورانج، فهو ممكن يديروا ولد ولا بنت. وسالينا بهذا الموتيف ديال زرافه في الاخر، حتى لاطاج في كولور اللي هو ميكست في البيج، ممكن يديروا الولاد والبنات. كيف ما قلت هنايا كنعلقوها في الحوايج ديالنا، وهنايا كنعلقوا الهايه. نمشيو لموديل اخر. عندنا هذا الموديل هذا ديال الدراري، لاطاش مكتوبه فيها برانس مع اللوغو ديال التاج. خدمنا لي كولور ديال لو بلو فونسي مع البلو مفتوح. لي موتيف درنا هاد الفراشه في الازرق، وكذلك مع جوج نجيمات في الازرق. فحنا حتى كنساليو الموديل عاد كنفينيوه، ما كنخليوش هاد الخيوط هكا خارجين، جوست حتى كتجينا لا كوموند، يعني كنموديفيو السميه ديال البيبي، عاد من هنايا كنسدوهم مزيان. فهنايا سهل الحلال باش كتجيني سهله كنموديفي لو نون ديال لو بيبي. موديل اخر ديال البنيتات، كاين هذا لو موديل لاطاش هي فيها برانسيس، فيها ان كور على شكل ميكي موز، وهذه بكروشي واحد العقيقه بالكروشي، وسالينا بهاد ليليفون هذا في لو روز مع البيض. هاد الموديل كاملين اللي كنوريكم 120 درهم. موديل اخر ديال البنات، هنايا لاطاش فيها لي بيي ديال البنيه بالغوز. لي كولور اللي خدمنا عليهم هو لو غوز مع البيض مع لو كري، ودخلنا هاد لي دو موتيف ديال ميكي ماوس على شكل قليب، وكذلك هذيك العقيقه اللي بالكروشي مع وريضه في الغوز باش فينينا لاطاي لاطاج بلوتو.
فهذه هي لاطاش ديالنا. هاد لي كولور ماشي بالضروره كتحتفظوا بهم، فاي وحده كتقدر تبيرسوناليزي لاطاش ديتين ديالها كيف ما بغات. يعني كتختار لي كولور، كتختار لي موتيف اللي نقدروا نديروا لها، كذلك كتختار السميه واش بالالوان ولا بيض والكحل، وكتختار هاد لاطاش واش بغاتها فيها رجيلات ولا فيها برانسيس ولا سامبل. كل واحد كيختار شنو بغا. عليها ما كنسدوش هنا لاطاش حتى كنساليو الفينيسيون ديالنا. فنمشيو لموديل اخر. فهادو كلهم كيبقاو دي بروبوزيسيون. عندنا هذا هو لو موديل، خدمنا على البيض مع الغوز فوشيا مع لو غري. درنا هاد الموتيف ديال القليب، هاد الموتيف ديال برانسيس بويسك عندنا لاطاش فيها غير جيلات، وفنينا بهاد البنيه هذا هذاك لون النورس. نمشيو لموديل اخر. هاد الموديل ديال هبه، فاحنا اختارينا له هاد لاطاش هادي فيها بنيه دايره التاج ومكتوب لو مو برانسيس. لعبنا على هاد لي كولور الغوز فوشيا مع الغوز بيبي مع البيض، واختارينا هاد لي موتيف. درنا ميكي ماوس مع برانسيس بالتاج، وفنينا بهاد لون نورس مع لي بابيون ديالو، ودرنا هنا جوج بريضات في الجناب. وكتبنا السميه بالبيض والكحل. فعندنا الحروف متوفره حتى في لي كولور بالنسبه للناس اللي بغاوهم في لي كولور. مازالين مع موديلات اخرين. عندنا هذا الموديل هذا ديال ريتاج، درنا له كذلك لاطاش ديال برانسيس بنيته لابسه التاج، وخدمنا على لي كولور ديال السومو مع لو غوز فوشيا. فاختارينا جوج نجيمات قليب وهاد لون نورس. هذا كنذكر ان هادو جوست دو بروبوزيسيون ديال لي كولور، يعني اي وحده تقدر تختار الموديل اللي عجبها، تقول لي لا كولور اللي بغات. مثلا باغ اكزومبل دير لو روز مع البيض، ولا دير صفر مع الليموني، اي كولور بغات وانا كنقاد ليها لو موديل. نمشيو للموديلات اللي مازال ما وريتكمش. مازال ما وريتكمش هذا الموديل ديال الدراري. هذا مخدوم بالديكغادي ديال لو بلو، يعني فيه الغوز بلوتو فيه لو بلو مغلوق مع شويبي مع عاوتاني بلو مفتوح. لاطاش فيها لو مو برانس و بلو بلو. اختارينا الموتيف ديال الطوموبيل مع هذا ديال التاج، وفنينا بهاد الفراشه هذه. كذلك اللي بغى يخرج على الكادر ديما ديال لو بلو فيقدر يدير هاد لاطاش هذه، تخدمت بالفيغ مع لو بلو حتى هو عطى واحد اللمسه خاصه. دخلنا معها لو فيغ مفتوح ومغلوق، ودرنا بين سميات هاد الحجيرات بغون دوغي. فهذه حتى هي بروبوزيسيون. كاينين الطوموبيلات بجميع الالوان، يمكن حتى الكحل والاحمر. هادو لي موديل اللي وريتكم كاملين ب 120. الوغ الجديد ديالنا هو دخلنا دي موديل اللي فيهم الاسم وحتى تاريخ الازدياد. فهادو لي نوفو موديل ديال هاد الشهر كتحمل لو نون ديال لو بيبي وتاريخ الازدياد ديالو.
باغ اكزومبل لو 4/2 2019. فهذا تاريخ الازدياد ديال البيبي. هذا هو الموديل ديالنا، اول موديل اللي خدمنا فيه هو غير بالديكغادي ديال لو بلو. اختارينا هذا الموتيف ديال الكره، موتيف ديال النجيمه، كذلك درنا هذه اللي فيها لو مو برانس، ودرنا في الاخر هذا الوليد هاز واحد نونوغس. السميه ديال الوليد هي امجد، تاريخ الازدياد 4/2/2019. فهاد لي موديل اللي فيهم السميه مع تاريخ الازدياد ديري 130 درهم. كنذكر ان هذا الشيء من بعد كيتفينا مزيان حتى كنقادو لو موديل، حتى كنحطو فيه لو مو اكزاكت ديال لو بيبي مع تاريخ الازدياد ديالو. هذا كيبقى غير موديل باش يختار الناس شنو اللي بغاو. اون اوتر بروبوزيسيون البنيه، هاد لا بروبوزيسيون هادي حنا اختارينا هاد لاطاش ديال برانسيس. اختارينا خدمنا على لو روز مع الديكغادي ديالو. فبدينا لاطاش بهاد الحجره اون روز، من بعد درنا هاد العقيقني بالكروشي ورضا. هنا تاريخ الازدياد ديال البنيه 8/5/2019، ولو مو هو صوفيا، بلوتو لو برينون هو صوفيا. كنذكر هذه كتعلق في الحوايج ديال البيبي، وهنايا كنعلقوا لا تيسين ديالنا. حاولت نحلها ما مقدرتش نحلها بيد وحده، فحنا كنحلوها وكتعاود تجمع هكا.